درون ب50,000 درون. لك هاي منين جايبينها؟ وصلنا الاخطر مكان. لا تصورها، لا تصورها، عوفها. هلا يا هلا، يقولون هذا المكان هو اخطر سوق ببغداد. خلينا نطب ونشوفه. احنا حاليا بسوق مريدي، من سوق الحي، فاحنا راح نطب للسوق نشوفه. لا. شكل طب سوق السلاح يقتلونك وعلي. جو هنا حاليا يبيعون اشياء تدعو للانسانية والسلام. هذا حاليا شخص هسه يشتغل بتجارة الاعضاء البشريه، مو؟ اي. شو تبيع؟ والله بيع انتقام محذيه وهاي. انا المشروعات تك تك تطلع وياي، تدري شنو؟ لا، مع الاسف عليك. والله تطلع وياك. اشرب اريد انساك اذكر وذكرى. هذا الزلمة شنو ذنبه هذا؟ ايش بيه هذا؟ شو يشتغل؟ شنو ذنبه؟ شو يشتغل؟ تك سايق. الله يطيح. راح امشي بين التكاتك وانت تسوي لها مال برومو. You know how we do. Se acabó. Free drinks in the house. ابو لبلبي، خلينا ناكل لو نشوف انه بنطلع ناكل، لا شلون؟ لا، لبلب وشاي. خلينا نشوف الملابس الموجودة جوا بالسوق. هو احنا قلنا هذا اخطر سوق، مو لو لا؟ لا. ما احنا ناس مسالمين. اقول لك هسه ذني ماركات لو لا؟ كلها ماركات. منين ذني؟ من الصين غير الصين ماركات؟ كلها ماركات. كلها ماركات. اقول لك خلينا نشوف هاي والله. هذا مكسيكي. مكسيكي وانا اريد اهاجر. هذول قبعات حلوة والله، احلى من مثلا الباله مال اربيل. شوفها حتى اذا توقع هيك تصير. ها؟ اجنبي لو لا؟ اقول لك هاي ناقصه بس حصان. هو بالاورزدي؟ قاطع الاورزي مدينة الصدر. ايش قد اسعار الفيب صديقي؟ حبيبي ايش قد سعر؟ كلش رخيصة والله، بالمولات يبيعوها ب 25. اشبه بسوق الفقراء يسموه، لان مواد حلوة بيه. ذن الساعات؟ بها والله حلوة. هاي ديزل، هاي وش؟ هاي تلمع هيك تسويها، مو؟ اسعار جوا السوق. هسه ايش قد سعرها؟ قطعه ب 3000. 3000. سوق الحي ب 5000 دينار. هذا هنا على 6000، هذا كله لبسته. هذا نوم حلو، 1500 مو؟ الله يرزقك ان شاء الله. زين اقول لك شنو الاحداث اللي قالوا انه على اساس انه هذا يردون يشيلون البسطيات؟ الناس وين تروح يا قلبي؟ الناس كلها على باب الله، لا احنا موظفين، ما يخالف، احنا ويا الدولة. وين النظام؟ الدولة. بس انه بس يوفرون لكم إحنا عمل. توفير عمل مثلا رواتب. بستة تجيبها تبيعها بسبعة، ربحك يكون 1000 دينار. هسه انت جاينا خطار وبغليم المدينة، راح اعزمك على عصير يجنن بربع. اعطيني اثنين، يقول لك طبيعي 100%. ولك شو تريد؟ عصير اثنين. تعال بالنار. يلا جيتك، يلا خلصان. شباب مكانه بمريدة، اول ما تفوتون حج صمد. والله طيب. عنا الان ابن مريدي المن الجميلة، هسه احنا حاليا بجميله، وصلنا الزامل والمفاجاه كانت معزل حيدر فركش. لا لقينا جماعة هنا، الله يساعدهم. ايش منتظرين انتم؟ والله زامل. زامل ابو طاطلي. هو معزل. معزل؟ أيوة. زين هو سؤال، داطلي لو طاطلي؟ طاطلي قديم، يعني مو البارحة واليوم، من بداية التسعينات هنا. والله جينا وكان نلقاه معزل، حرامات. ومتوفي، ظلوا ولده هسه بداله، اي ولده بعد طلع واضرب من يمه. إي. يعني سوينا اطيب. اطيب بعد. يقصد اضرب منه، يعني سوينا اطيب من ابوهم، الله يرحمه. هسه شو نسوي بهيج حاله؟ احنا ما لقينا معزل، اكو هنا واحد قريب يبيع داطلي؟ لا والله ما ولا اقول لكم راح اسوي شغله. اي. اقعد هم ننتظر الباكر وياكم. يلا مثلا الموز، هسه عصير الموز شلون؟ موز، ثلاث موزات. ثلاث موزات خليها بالخلاط. اها، glass مي. glass مي واحد. اي، وشوية ثلج. بطيخ هسه. حط شكر ما نخليه. هسه هذا ثلج. لان هو البطيخ مي، ما ينحط له مي. صح اخوان، ما اعرف اذا فهمت الصوت ما ادري لا، بس كان شربت كلش طيب وبربع دينار، وقال ربحي ايش بك قمت نقز نقز، قال انه ربحي يكون 10,000 او 15,000، قلت له الله يرزقك ان شاء الله. بالستة يفتح. نبقى للصبح احنا. نبقى للصبح، نبقى للصبح، للصبح مستمرين. يلا على اليوم مع زامل ابو الداطلي، ابو الطاطلي، ابو الطاطلي العفو. لا ماكو، هي هواي ترى اكو. وين اكو؟ اكو بالتقاطع. بالتقاطع بس ما يلحق زامل. اي ما يلحق زامل. ما يلحق زامل. هذا الرئيسي باب اول. هذا الرئيسي. لا انت والله انت يقول شلون نفسه طيب، يقول انا اعطيك اللفة. متابعنا ايش وقت؟ من هذا الفيديو مال جحفر صار bad boy. هو جحفر هو bad boy من زمان صار له. يعني انا من الطفولة انا رابي بالسوق مال مريد. هذا العرس صور، وين العرس عليه؟ نزل نزل. ايش عليه؟ متزوج متزوج، ايش عليه؟ ما نزلوا، قلت لهم نزلوا ما نزلوا. هسه احنا ناخذ صوره فيديو. تنزيلات تنزيلات، قطعة بيش؟ خمسة. قطعة بخمسة تنزيلات. مو شلون صوتي؟ زين ولا لا؟ شلونهم شباب؟ هلا بيهم. والله مو مجد. هذا فيديو، هذا فيديو مو صورة. والشارع اليوم انقطع. تيشيرت ب 5000 دينار، تبقى مع ب 10، ثلاث تيشيرتات ب 10، تراكسوت تركي ب 10، قميص زارة ب 10000 دينار، بيجامه تركيه ب 10، كابوي ب 10، كابوي تركي. فلوس دورة والله اسود، انا احب الاسود. لا لابس ابيض. شنو هاي الماركة مالته؟ زارا الاصلي. زارا الاصلي؟ اغلى قميص عندك ايش قد سعره تقريبا؟ 15. 15 اغلى شيء. ليش تضحك؟ سؤالي ضحك؟ حكيت لك نكتة؟ هاي تشتغل بيها على الدولي. قوم خلينا ناخذ لك صوره. وخذ بطل. خذ له صوره حيدر، صوره. شو اسولف حيدر؟ كافي تعبنا. الله يساعدك. اقول لكم هاي انتم شلون صابرين ومنتظرينه؟ والله ما ها؟ أدري. تعلينا وين من العوره اللي جاي. من العوره اللي جاي. انا هسه قاعد على الساتر مو يم جامع. زين اقول لكم بلكي من 6 فتح. يعني يوم يوم قاعد نجي ناكل. بالسبعه ماكو اشكال عادي. 7 بمي بارد؟ اي مي حار. لا يا تكا كولا، هذا اسمه كوكو كولا. شو اشتغل؟ والله عطال بطال. عطال بطال؟ ايوه. زين شلون عايش؟ على الله وعلى خالد. خالد شنو شغله خالد؟ اخويا تمام. يقول راح يوصلون 133 وثلاث اشخاص لين راح يشتركون بالقناة. تعال اقعد هنا مكانك. لا لا والله كفو منك. كفو منك والله، اقعد. لا قلت خلينا نغسل شوي. ها اقول لك صاحبكم وين راح؟ بس لا راح اخلي الحساب علي. هاي السالفة ما اروح اغلس وها والله اروح اغسل وهاي، تعال عبال راح تقول راح اروح اغسل وهاي السوالف وتعوفني. زين اقول لك، قل لي. انت شو تحب الخال لو العم؟ اثنينهم ما احبهم. اثنينهم ما تحبهم؟ والله اثنينهم ما احبهم. لا انت حب خالك خير من عمك، تدري ليش عمك؟ ليش؟ لان عمك اذا مات ابوك يروح يتزوج امك. لا يا لا مو عيب، انت عمك خير انا اعرفه. يا هو عمي. هذا ابو الباجله اللي قدام. لا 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 لا. انت تروح ويانا لهنا؟ وين بيتكم؟ بيتنا ناب 26 26؟ ايه. بالقيارة قريب علينا. انا بحيور. ها بحيور. ايه. مسافة الكيم ربع دينار والله بيناتنا. اي والله ربع دينار يا وسفة. شو اسمك؟ هاك الربع. لا اخوي واصل. والله ما يصير. والله ما يصير. لا لا والله ما يصير. بس انا القميص عجبني حيل. قدامك والله. لا قدامك. ولك هو حيدر انا قلت لكم بايد من الفره مالتك. اشترينا، لا اشتريت من اربي. شوف الحلقة اللي قبل. ايه يلا يا شباب تشرف. guys شرفتونا انستونا وبوشتونا وخليتونا نذب نص اللفة من صورتونا. قوم عم هذا ما ذبها بلحها. هذا السلج اللفة مالته ما شايف لي لفه السلج ولك شنو؟ يا بدعوة في العالم انت جماعتك بس دقتهم. يلا واصل شباب انا ادفعها والله. كم لفه؟ 3 1500 وبطلين مال بيبسي. اوه خل هذيك هاي 3. هاي 3 3 مالاتنا. ايه 1000 مال بيبسي حق العباس ما نلقى مثلك مقدم. ايه وانت ايه شبابنا صعدوه شلون درج بيمن. اقول لك قطون 1500 بس يدللون ما دام طلع ضحكونا يدللون. الله كريم هسه على الجاي. الله كريم صامدين اخوان. صبر لك 10 دقائق. 3000 اقول لك ها شنو؟ كافي اقول لك نام بالشارع. بس لا روح ده نام يا معود. لا نام والله. لا ما استحكي انا نمت. لا اقول لك بس قل لي العبيد ايه بوقت زنيخه شلون ودوه للكعبة بنص ساعة ركض؟ بس ارد اعرف. يا شلونك شو رايك بخشمه؟ لا كبر. والله لا تعليق. زين انتم الاحلى حيدر امشي. كابل اصلا بيش ب 1000؟ موجود عندي ب 2000 اصلا عادي. 2000 باصل اخوان على 20 اشتريته ب 70 مو والله اشترى واحد ب 70 بال مال باله. حتى ما بيعرض. هذا درون ايش قد سعره؟ هذا 50 واكو بنكه 50000؟ اشتريناه بست ورقات والله 4K. ها حيدر قطيتنا مو اشتريته بست ورقات؟ هاي مو DJI بنكه واحدة عطلانه يعني ما طار. بطارية احتياط والريش. ها حيدر، وين وديت الست ورقات؟ اشترى ست ورقات اشتراها والله. درون ب50,000 درون؟ لك هاي منين جايبيها؟ هاي شو شيء تعلم لازم. هذا عنده عسل اصلا، تعال شوف. عسل اصلا عنده والله، تعال. هذا عرق يبيع ماشي يبيع. لا تصورها، لا تصورها، عوفها. صورني؟ صور حيدر. دون درمي، دور درمي. صديقي وحده اذا امكن. اكو ناس انه تخلص باكتها علي، انا ما خليت لان ما احب هذا الشيء، بس خليت انه الصلصه. لا مكرونه مو طيبه، ما احبها. ما عندي. شنو مكوناتها يسوون؟ والله ما اعرف. والله ما اعرف. ما يتصل المهنه. لا اليوم ارجع لبيتنا مديون. هنا بالسوق اكو جانبين، جانب يبيعون ملابس والجانب الثاني اللي يخسرون الملابس اذا كانت عريضه واذا كانت ضيقه. هذا يعني كان علي زين. ايه. فضعفت لازم اقرب بعد ما ممكن. يعني لازم شويه ضيقه. اي نعم. يعني يوقع من عندي. حجي ايش قد راح تاخذ منه؟ ايش قد راح تاخذ منه؟ قل لي. اخذ من عنده 1000. 1000؟ شو زين، عاد انا اللي قدام ب 3000 سوى والله. مو اكو حسب يعني الناس. صحيح. ناس تراعي واكو ناس ما تراعي. صحيح والنعم بالله. حجينا زين، شو رايك انه السوق على اساس قالوا انه راح يشيلونها هالفتره هاي اخر فتره له؟ مو هي لا غلط يشيلون، لان الناس اكثر العوائل يعني الناس عايشه به، فانت لما راح تشيلني حتدمرني. صحيح. اعطيني مثلا فشي ناس كسبه. بس شنو احنا الفقر اذانا. الحاج طبعا نفسيته كلش طيبه، يعني هم ترى الناس فقره مثل ما تقول، وقال اي شخص هنا يحاكيكم او يمسكم بشيء تعالوا قولوا لي، ربي يحفظكم ان شاء الله. هاي سوالف سجاد الطيب شورت ما يستحم خزبك. وهذا كل وحده سعرهن ذن باله مو؟ وهذا هاي مال التمرين هسه هاي حلوه. ايش سعرها؟ هاي ب10. ذني؟ زين ذني ايش تخلي بس مي؟ خليه مي ويا عطر. مي وعطر، عطر ماله هاي عطر. عطر خاص هذا. عطر خاص؟ وين هذا؟ حوض. بهذا الحوض اللي هو اللي هنا موجود. الحوض يبقى اسبوعين 10 ايام من ما يخلص. ايش قد سعره هاي مال العطر؟ 3000؟ والله ببلاش. قبال سوق الاخشاب، انه ذن العطور ايش قد اسعارهم؟ عندك هاي ريكسونا ب 2000. 2000 دينار. ها شباب خلوا من هذني، اي اخوان شباب خلوا من هذني، صيف جاي حاره. هاي الركسونه مفيده شباب، هاي خلي منها يعني لا تفشلوني، هاي انصح الشباب بيها وحتى البنات هم. 2000 دينار؟ نوب 2000 دينار. نساء ورجال. سجاد صبحي نساء ورجال موجوده، رحمة دينكم خلوا منها، وخاطر الله خلوا منها، الصيف جاي وميتين من الحر، خلوا منها. ذني ايش قد اسعارهن؟ هذا 1500. 1500 ذني. وهذا على 1000. على 1000، والله عم ببلاش حج، بس هاي الشباب يعني غير نتمنى من الله يخلونها. ذاك هسه هذا معطر جسم ادري بيه. اقصد هذيك مباخر ما لقيت. مباخر مائيه. مباخر مائيه ومباخر مال بخور. هسه هنا التعباء اعتقد. تعباء. يعني هسه انت اغلب الشباب اللي تخلي العطور شنو يا عطور بلاتينيوم، دنها الاحمر. دنها الاحمر موجود. اول يوم رمضان. ايدر وقعتني بس اصبر لي. وقعتني والله ابو المحل يجي يموتني تموت. اقول لك ابو المحل راح يجي طيح حظ حظي. عمو اسف عمو. اشرد حيدر اشرد، راح يجي ابو المحل وقعتني بالغلط. وصلنا الاخطر مكان. شويه ذاك اللي قدام. ها ايش فيه؟ هذا الشارع اذا شالوه وانت هنا تبيع شاي، وين تروح؟ والله ما شوي وضع تعبان، بس الله سبحانه وتعالى من يسد باب ينفتح 10. الله كريم. يعني اذا مو تعيين ان شاء الله خير. زين اذا شالوا بس لازم حل. لازم حل ليه؟ احسن من واحد صار الخطيه هذا يبيع شاي، اذا عزموني يروح. صحيح المفروض انه يطوع يعني اقل شيء رعاية. هو احنا نشتغل يا دوب دابر. اقول لك هذا شو اسمه؟ بدرنك. بدرنك. يعني شنو بدرنك؟ طير. زين هذا يعني الطير يطير بالجو؟ اي بس بعده فرخ. هذا الشيخ، هذا الشيخ مال. هلا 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 بالشيخ. هاك هذا. عباس. شلونك؟ شلونك؟ ابقى اوقف خليني اصورك. ها؟ زين؟ شو اسمك؟ عباس. عباس؟ ايه. ها ايش قد عمرك؟ يعرف. تعرف؟ والله كفو بطل. انت من يا عمام؟ محمد. ابو محمد، ابو محمد كتبونا بالتعليقات. تمام مشكور حبيبي، اهلا وسهلا، ان الشرف، ربي يحفظك يا الغالي. تعال يقول لك هالخو ما مريض؟ لا لا بعده صغير والله. فرخ والله. شو اسمه؟ بدرنك. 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 شباب هذا البدرنك اذا تعرفوه كتبوه، شنو من هو، من يا سلاله من هاي السوالف انتم كتبوهن بعد. شارع واحد يفصلنا عن هذا السوق، اكو بهذا الممر اذا الطبله ايش تلقون بيه ما ادري، اي تطلع تكليه، تطلع تك. المهم هذا الشارع لا تطبوا نصيحة. اي اكو اشياء ما مرخصة به، يعني RPG، كلاشنكوف كذا. هذا عصير طبيعي ابد ما مغشوش، والله ما مغشوش، مو مثل العسل اللي اشتريناه. حتى ما قلت له بس جاي اصور، كان قبل طانا هذا العصير. هذا يعني دلال هم على كرمهم الشباب، وهي نفسيتهم الطيبة مثل ما تقول، ربي يرزقهم ان شاء الله. الشباب ما يقبلون والله. دخل بس دخل والله دواخل، شنو ما دخل. شباب صبوا عصير وما قبلوا ياخذون فلوس، بس هذا دليل على كرمهم الصراحة. يعني انا سديت التصوير وكملت وانطيته فلوس ما قبل ياخذ فلوس، هذا هم شيء يحتسب لهم الصراحة. ها شو اسمه هذا؟ ابو تشيز. ابو تشيز. إيه. بيش هالواحد؟ بربع، اثنين بربع. بربع ولا اثنين بربع؟ اثنين بربع. صورة ب 25. صورة ب 25. حبيبي والله بعد شنو؟ لانه ها تقول ما عندنا فلوس، بعد هاي الثانية. بس صورة؟ لا مو لقاء، بس صورة. بس صورة؟ بس واذا اعطيك فلوس بس خلي احكي تمام؟ هاك هاي فلوس يلا سولف. هذا بعد هذا هو انت انت لا اخذنا صورة، اخذنا صورة. انا 150. 150 ما حاسبين والله. هاي شنو انطيهم ما علي من يسوي 150 عادي؟ هاي محولة ل 150. والله عمي نفسيتهم طيبة، يشهد الله، ربي يرزقك، خجلني باخلاقه والله العظيم. والله لو ما كاميرا الا يطفر وراي بالنهار. يقطع علي ويجيب لي فلوس. وزع فلوس. انا اوزع فلوس؟ ايه. يا قال لك كم كذب علي؟ غير هسه شفتك. شفتني؟ حيا لا فلوس الوالد رجعتني لي. لقينا زامل معزل. والله لقينا واحد تقاطع السفارة، شو اسمه محلك؟ داطله ابو وليد لو طاطله ابو وليد؟ طاطله ابو وليد، ورخيص كلش. بيش كيلو؟ 4. ب 4000. بس شنو الطعم؟ هذا تخلي زوم. شنو هو؟ طب يكون فيه اكثر شيء داطلي ومبروش، يخليه فوق المبروش، راشو مبروش، راشو مبروش، مبروش راشو. الطعم امانه والله الطعم فد شيء. عظيم. افترينا سوق مريدي وتعبنا كلش، اتمنى عجبتكم الحلقة، كان وياكم علي رعد. هلا يا هلا، من بالة باب الشرجي، البالة اربيل، وحاليا هسه ابو الهورة شنو فيلمك؟ داير ولد، داير. يلا حيدر خلي يضبط الكاميرا. داير؟